كي راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا غايه نتوما تبعوا في هذا الفيديو. تلقاكم هذا الفيديو طيط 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 تلقاكم هذا الفيديو كامل بصحه جيده يا ربي. الله شافي مرضانا ويرحم موتانا ويزرع الفرحه في قلوبنا. اليوم جيتكم بفيديو جديده كما العاده مع كنزه ستابسه وخطوات كنزه. حبوباتي والجيش الكنزاوي يستمتع بقدر الامكان ويتعرف على تركيا اكثر واكثر، تقاليدها، عاداتها، خرجاتها، دخلاتها الحوايج اللي فيها ملاح، اللي فيها ماشي ملاح. فوالا دروك كنا رايحين انا والزوج. هاي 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 ماشي باي باي. انا رايحين اليش مركزي. بغيت نشوف سوبرغا ماكيناسي اللي هي الماكينه الكهربائيه، يعني المكنسه الكهربائيه. بغيت نشوف لي بري تاعها، ويعني كنت 7 شهور وانايا نلم هذيك تفتوفه. قلت لها نزيدو نقارعو هذا الشهر كي تخلص نجيبوها ان شاء الله الا كتب ربي. انا دروك كنشوف غير لي بري، ماشي سور يعني نجيبها هذا الشهر ولا شهر اللي موراه. نورمالمون باذن الله اللي كتبها ربي هذيك هي. حنا نامنوا بقدره ربي وبمكتوب ربي، وباي حاجه يجيبها لنا ربي الحمد لله، سواء مليحه سواء ماشي مليحه. هو ربي سبحانه ما يمدناش حاجه ماشي مليحه، برك حنا نجيبوها رواحنا. هذه هي باش تكون في علمكم، ما كاش حاجه ماشي مليحه ربي يجيبها لنا. ربي عمره وما يخيب عبدو، ولا ربي كي نقول حنا ما ليس بظلام للعبيد. فوالا فوالا بقاو معنا وراح نشوفوا واش كاين واش ما كانش في الاليش فيريس مركزي. نحبكم نموت عليكم، ما تنسوش تدعمونا بالابوني والبارطاج ولايك لايك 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 لايك. Geçelim. شوفوا الاشجار تاعهم شحال شابه. عندهم هذا النوع بزاف من الاشجار، جاي كيما تاع تحسب لبسينه لا كولور تاع لارمي. Askeraç. اسكراج.
حنا البنات جبناكم من الميديا ماركت. هنا يبيعوا فيها كلش، تليفونات، اي حاجه تحوسي عليها تلقيها هنايا. من اجمل الصوالح اللي هنايا في تركيا. ثمن البنات تضربوا في 17. اي ثمن تشوفوه تضربوا في 17. نطيح لكم بالدينار الجزائري. تقولوش ما قلتيناش. ها لكم لي بخي فيهم. هذا شباب. هذا 7 ملايين بدراهم هما. بدراهمنا نضربوها في 17. هذا 269 ليرة ضربوها في 17. هذا 230 ليرة. صح شباب هكا البي تاع الدراري ولا. لي سبرغا كاع راهم هنايا. فوالا. لي بخي شوطو. بغيت وحده كيما هكا تاع اللي ترديها في يدك وتكمل تلوخري بها تلصق في الحيط. اشكون بوردا pahalı. هي اللي عجبتني. هذه هي اللي عجبتني. خفيفه علامه. هذه اللي عجبتني. راهم يديروا على بوبليسيتي، وكي شفت يعني في لي كومونتير لقيتهم شاكرينها. هذه تاع الراس لي هكا ما يعجبنيش، ما فهمتش علاش. الفريجاديرات. ها ولا لي بري تاعهم. هذه شابه وكبيره. هذه علامه. صح هذه القدار واسعه وكوزينه واسعه. عندهم ببرا واحد تعينات لكن كونجيلاتور. Almak isterseniz buyurun. Turbo tuşu var. Turbo tuşuna basabilirsiniz. Bu turbo mu? Evet. Bakın. Bak. Bu şekilde. İyi. هذا Resmini çek. بدون وجه. شكرتنا في هذه بزاف وجايه تنقرد هنايا. كي تنقرد بلا ما تودي نتيا تحت باغيزون السرير ولا غير تقرديها هي تدخل وحدها. هذه شكرتنا فيها بزاف. تيفال مام لا باتري تاعها تتبدل تنقلع. كاين لي باتري تاعهم ما تنقلعش ماشي مليحه. اللي تنقلع باتري تاعهم هي اللي مليحه. تنجمي تبدليها خطا اخرى. شحال دات 3000. İkiye bölmek için de ona basıyor. علاش 100 Şuradaki teti, Turbo teti yukarı çektiğiniz zaman hızlı çalışacak. Onu istediğiniz zaman müdahale edebilirsiniz. şu anda turboda mı çalışıyor? Tetiği çekmediğiniz,
Yok. Turboda şu şekilde çalışıyor. Tamam turboda. Nasıl? İyi mi çek? İyi, hafif ya da. Çekişi? Hafif ağır değil. Elektriğiniz var mı? Tek hamleyle şuraya basmanızla ben ters. Yaptın mı? Tabii çekletin altına geçmesi için. Bas. Basılı ortaya zaten. basın. Evet. İyi. Tamam mı? O zaman karar vereceğiz. Bir de şu hani özelliğini gösterdiğim var. Mesela bununla çekmece aralarını, duvar tozlarını çok rahat alırsın. Ekstra bir Direkt. başlık takmana da gerek yok. Güzel. أنا هي السلعة السلعة هنا السلعة. أما هنا محبوبات قلبي حبيت نفيدكم باش ما تطيحوش في موقف محرج بالنسبة للأخوات اللي أول مرة يجوا لتركيا ولا اللي مقيم هنا في تركيا وجامي يعني كلاو هاد الشيل بوكس. هنا تسربوا وحدكم وديروا الحلوى اللي راكم باغينها، المكسرات اللي تحبوهم ديروا 3 4 5 على حسب ما تحبي نتيا، ولكن بشرط هاد العفسة تتباع بالميزان كيما هذا الشيل بوكس جانا جانا ب54 ليرة. انا مضري ناكلو ولكن داري ناكل بو صغير، اليوم قلت له ندو بو كبير باش ناكلو مع بعضنا. كي جاتني 53 54 ليرة عفوا، جاني غالي قلت لها غالي، قال لي زوج معليش ماناش ناكلوه يعني خاطر في بوزمام. فوالا باش ما تروحوش في موقف محرج تروحوا تحسبوه 12 ليرة سختو اللي جايبه وليداتها وكاع. اتونسيون عطيت لكم برك فكره، هنا يتباع بالميزان كيما هذا قلت لكم جاني 54 ليره عفوا انا غير نغلط 53 54 فوالا. والحلويات والمكسرات كيما تحبي ديري فوالا. بعرفة نشبه. Bölümüne mi gidelim? عاود جينا قال لك غنشري لك قال لك غنشريه لك جبنا الالسيوي كي قال لك غنشريه لك، قال لي اختلفت القرعي نخلص. Büyük mü? Büyük bu. Büyük mü abi? Büyük ما gibi. olur. Bir de M'yi denersin. İyi mi? Balonun her şeyi biliyor. Gel. İyi mi? Biliyor. İyi. Biraz sanki bu taraf büyük gibi. Nasıl büyük mü? Ha? Çok büyük lan. He?
daha iyi ortada değil mi? Evet, beni yine kandırdı. Bir tane mont alıyor. هذا الاكس لك كبير ها؟ بزاف هذا مليح. Tamam. شو هاد الستير راهم دايرينها بتسعة، راهم دايرينها بيوز ليرة. شباب هذا شحال راهم دايرينه؟ هذا تا وحده 11 سنت دايرينها ب90 ليرة. شوفوا مازالوا عندهم هادو اكاغو واغي بلون. هما ما عندهمش لقاش يدي موضه كاع، ما عندهمش لقاش يدي موضه، كلشي يلبسوه. Tüm reyonlar kod 1 lütfen. قش البنوتات يهبل. يهبلوا. سيبو كي شباب شحال شابة هاد لافيست، فيها في الموطارد في النوار شي كادر غزال بايك هاشكا با 100 lira. فيها في هاد لاكولور، فيها في الباج بزاف شابين. شي كي لابس هذا هادي في وغارسون في زوج يلبسوها. سيكو شوبا شوبا شوفها. شوفوا راجلي اش راه يدير لهم. شوفوا شوفها طلع لهم في يديهم با طلع لهم قاعد مام هذا طلع له يديه ما طلق والو. Sarı para. هي هذه فيستا هذه. حقيقي ماشي اصطناعي. Gerçi şu anda herkes biliyor Narın Ekşioğlu.
شوفوا ولادهم في ليكول. عندهم تريكوات لبسه كاع موحده، يونيفورم. يبغوا يلبسوا الحمراء، يبغوا يلبسوا الكري، كيسونات. هم داخل الاقسام. المهم محبوبات القلب، إلى هنا تنتهي رحلتنا وتحويستنا وقضينا الشغل تاعنا. فوالا شي صوالح اللي كانوا خاصيني. مي برك سوبر كاع مازال ما شريتهاش، يعني المكنسه الكهربائيه مازال ما شريتهاش حتى ندي القرار النهائي، ونزيد نقارع منها الشهر الجاي ان شاء الله. نزيد نطمو هذوك التصويرات ونشرو باذن الله الا وفقنا ربي ولا حيانا ربي لهذاك الوقت. المهم حبوباتي ومحبوبات القلب، احنا عندنا البرد الحمان تمشي بزاف تجيك سخانه، تقعدي قاعده يجيك البرد. فوالا. المهم الى عجبكم الفيديو تاع اليوم ما تبخلوش علينا بالاشتراك واللايك وتبارطاجوا القناه مع حباباتكم هكا باش الفائده تعم الجميع. وفي امان الله، الى اللقاء.